سلام كورات خطات تلعب بزلكم وفينكم نزع فيديو بملؤكم سلامكم بزح ترف يدلي لو ما عندك عام زام حزاي بدمصنا مصيلاكم نينا مالتيو حد وقعتاس نوقعنا حيركم ساعه مጨረሻ ጽንሑ مير محزاي وخع من مسيلات نيكم زوركم او كومنت جومي تمثل زام حزاي زوركم نيركم هاي مساسلادو بزخنة حدا حتوتات حتى كيلات مني أنا الشيء ده يعني أخو تعنت حتويات داليا لي أنا فلتن حقنا مزرعة قليل كون قعدت أسفاي جبر نال بعد حنت حتو قمت أرتيرني هون هاو تاجن ده حتىني أي صحافة مثلني هذا صار وسأتيات حتىني اسكي تاخذ حتىني ميرشيه لو ما عندك تكونيني وتعي تسمع كله سوني تفوتو يادو سلام عليكم ايش بقى هبانا يفهم بابلا كو جيرات الشي مامي في انا امي خالد انت ይቅርታ እና ብዙኾነ እሺ እስኪ ናብ ሕቶኺ እቶይ ቤቢውን ከይርብሸና ኣውልከይ ነው ሕሲ ዝደለኽዮ ሕተትኒ ሜርሸይ ትኽክል መሲኸ ግን ትምልሲ ከመይ ትኽክል ዝኽኣልክዎ ዓቕመይኩም ኩርየ ባይዘወይ أنا يحب الحرائق نعم يحب እሺ መጀመሪያ ዝሓተኪ عاوم لدمፅ ወስኽን እሽተይ ሶሪ መጀመሪያ ዝሓተኪ ለምሳሌ ሲ ኣብ ሓዳርኪ ሰኣይክ ማለት እዩ ዩቲዩብ ኣቋርፂ ዩቲዩብ ጭራሽ ከይትሰርሕ ተልክስ ታይትዩ ሰብኣይስ ዩቲዩብ ኣቋርፂ ዩቲዩብ ሲ ብስርካ ይትሰርሕ እዩ ዩቲዩብ ሲ ኣቋርፂ ብደፍዮ ተልክስ ታይትዩ أي زخنة ساعات كم إلى اسمسنا سي حسويا زخنة جزء مريم كم إلى هم تتلقات من نسي لني راجن كم أيولني بنجرات الناي تجمر بقى هم أيولني ناتي سوايوا أيولني خوني أيولني زخون بقى أوا خوني خالن ديو أي كلك يون خوني خالن تيلك سيت هتدورك واي تبدأ أسرحين ديو خم جير خب أرجع بقى بتحسي كلك يخلي ترديك ده تيلك سيت هتدورك أب حدا روشت أنا هلا ناخد ديو ولا مجمرتها أب حدا روشت كونكم با زي أخب بعدي أدري أنا حق زراعي يوتيوب نجنزل أبز حز جيزي نجنزل إلي صرح له خوني خليه أجن قد ألس بق أبز بق عندي يوتيوب بس بق أدخل عين الصراح كسرح يزدني ترى كل سنة تقم نجار تصنع فترة نجار كسرح يزدنا ካብ ገንዘብ ሓሊፉስ በቃ ካልእ ዕላማ እዩ ዘለና ዩቲዩብ እና ኣይብለንን ወይ ኮኔክት መስክ ይኸትምልስ ሃይሲ ትገብሪ በቃ ወላ ንፈላለን ለይ ዩቲዩብ ገድፍ ይድኽትልየስ ወይ ከዓስ ዩቲዩብ ክትመርጽስ በቃ ንቱ ሓዳር ሰው ኣይ ሓዳር ይዳ ምስማንም ከወዳድር ይከኣልን ሓቂ ዘረባ ብቻሲ ወላ ናደበረክስ ዩቲዩብስ ክትገድፍ ዩቲዩብ ግን ኣነ ውን እንድዒ ዩቲዩብ ውን ከገልፎ ይሓስን ዋ ሜሪ መልስ ያ እንደተለለ ካልእ ሕተናው ካልእ ንኽንኣትስ ዳይሬክት መልስ ያቃ ኖርማል መልስ ኣይ ኣይለን ነቃዚ ኣሸለን ለምን ኣብ ከላይ ደቂቃ በዝሕ ብልስ ሂደ ዋ ሜሪ ወይ ቅፅዓት ይገብሮ ከለከስ قطعة كونيزي قمل مجمرتا تزخون نيرو حزي مجمرتا زيجنا كاسب افقر تخوينو وا يوتيوب ما يقدفن يراسو داك تلو تخيلخا احد رات خفوريو عم مجمرا فقريو اوا برقط افقر ساعات خوينه تاخن سنه يفلطي كنا حزو خوينه حاسونه هادو انا افقر بتلي ام مجمرتاس اندحر سراحي زي يدغف يوتيوب اندحر دا زي يدغف كوينوس وا بقى أنا سيف فولك جبر الخيّة زي أسرح زي أسي ولا سرح تكون ولا جبت هالواس قدر فيها في لك سايت جبر الخيّة زي ماتش أنتن كيو أنا سي حزية الجنزة إلى السرح لهم بيجي بس الجنزة بقى أخونكم زرا أي من السكين هاي بقى تعرفني وا ميري هاي مرتك زي أبقى حسول خليج زي كذي بولن مريم لا كبالي زي أس زي أتبل الله
حتى سيتقبلتي يملس كي زرزر واي بسمع واي قطعت تزبلو انا مسواي منم ነገር مسواي አይወዳደርን حق زرا ግን ከዓነ አለክ مش او ህይወትኪ ንሓደ ነገር ጥራሕ ሕዚ ንሰብኣይ ተኣማሚነ ከዓ ክነብር ኣይደልን ብባዕለይ ዝንቀሳቐሰሉ ነገር ክህልወኒ እየ ዝደልዋ ሕዚ እሱስ ግደፍዮ እንድዒ ዝኾነ ዓይነት ንዓይ ዘእምን ሓሳብ ምናምን ተምፂኡ ወይ ንሽዑ እንድዒ ፈልጢ ኣን ሽዑታይ ከም ዝውስን ኣይፈልጥ ይኾነት ግን ዩቱበይ ብጣዕሚ ይፈቶ ማርያምን ዋ ማዕረ ሓዳርክ ማለት እዩ እወዋ ማዕረ ሓዳረይ ድያውላ ተስፋይ ግን ተዓፅየ ዋ ታውን ዝዕፀኸ ከኣምነ ለውያ እዚ ኣሚን ይብዛእ የመለስኪ ግን እዚኣ ትፈልጥ ያላትኪ መልስ እንደ ሓንቲ ዋይ ቁርጽ አብርክ እንደመልሲ በቃ ዘእምን ሓሳብተ ይውንስ ክገድፈዮ ወይ ከዓስ ዩቱበይ ገድፍን ድልዩ ምርጭ ይግበር ድያስ ኣይ ኣነ ዩቱበይ ገድፍን በቃ ምናልባት ተወሊድና ሓዳር ብዙሕ ዓመታት ተጸኒሕና እሞ ዝኾነ መሕሰብ ኣማን ተምፂ መሕሰብታይ መእመኒ ዝኾነ ነገር ተሃልዩ ምናልባት ክኾን ይኽእል ስለዚ ኮይኑ ግን ኣነ ዩቱብ ክገድፎ ይደልን ሓቀ ዘረዋ ማርያምን ዋ በቃ ትመጽእ ሰብኣይ ዩቱበይ ገድፈን እዋ ፈሊጥካ ንዓት ትመጽእ ሰብኣየ ትመጽእ በዓል ቤተይ ተኾነ ሳፖርት ገብረኒ ትሕግዘኒ ኣጆ ክትብለኒ ምናምን ትኸውነለካ እምበር ዩቱብ ግደፍዮ ምናምን አይደለም هم قلت له نيدلن እሺ ነው ቀጻለ ሕተኺ ወይ እሺ ካሊ ሕቶ حزسي ንፍቅር ሳምንታይ ደረጃ ኣለክ ለክሲ أنا أقول يا حكي قد له عندي مالتي حزي ሳምንታይ ቦታ ኣለክ ፍቅረኛ እኒእክዶ ይልኪ ንፍቅርስ ቦታ ንክዶ ይልኪ በቃ ንፍቅርስ ቦታ ንክዶ ክለክሲ ታዲሲ ንፍቅር ቦታ ንክ ኮነሲ حز ፍቅረኛ እኒእክዶ ይልኪ حزي ولا يتفلتح ንፍቅር ግን ቦታ ኣለኒ حز ክለክሲ ዝኾነ ቃ ንፍቅር ንክትሕተትስ ቦታ ንክዶ ኩሉ أو ክለክሲ ፕሮግራም ንክዶ አይ ሜሪ وأذا كمان نقول تدليا كاو كعني فقرني يبلي مالتس مسمان ما يداولن مسمان ما يجناجن مالت يخوني زي أبدا حد شانالي مودي سوي نيريا كاو كعني نفقر الزوجة دخل مالتي هو زوجو سوري يا خوكي لمان أي بكلم زلا برايفسي لازم كنا زكلم زلا قلل بيني إيشي تقريولي قتلنا خلي حتى حسي لمثاليس ارسوسي ጭራሽ ካሊ ወዲ አይተምጽይ ጀካ ፋዘር ተላትክስ ታይዶር ታይምልኪያ ሲጀምርኩም አይትብሊ አርስዋይ አይትብሊ ፍጥያ ማርያም ዋይዶ አንተ ግን አይትብሊ እኮ ይሆነ አይትብሊ ዲያ አይትብሊ በቃ አይትብሊ ዋ ተይላስ ታይትገብረቅ አይ አነ አይመስማዕ ዋይ ማርያምን ንአርስዋይ ክብል ካብ ብዙሕ ነገር ከም ዝርሕቕ ትፈልጥ ኢኺ በአርስዋይ ከም ዘይደራደር ትፈልጥ ኢኺ ግን ካሊእ ሰብኣይ ኣይተምጽኢ ተይላህን ግን ከቢድ ነገር ስለ ዝኾነስ ዋይ የኒማር በቃ ከእምና ይኽፍትን ነይረ እናሲ የተሰማያይ ማለት ወይ ዛጓለ ዛ ቪዲዮ ግን ከይድሪያ ዋ አይ እሱ እኮ ከነግረክ እንደና አዝ ጥዕሚ ክትገብርሱ ምን ማለት ይሆን ተረዲኪ አደን ዲኺ ናአዝ ጥዕሚ ክትገብር እምበይ ግድን ፋዘራ ስለዝኾነ ከብላ ወይ ከዓ ካሊ ስለስባይ ከመይ ጌራ ቆልዓ ኮዝሮ ኖ ተምፃ ኸዋላሲ ምስካል ኢሳይ ዋላ ትኾንክሲ ናአ ስለዝጥዕሚ ስኸስ ልዕሊኣስ ናአ ዝጥዕሚ ክትገብሪ ማለት እዩ ናአ ሰምዕያ ማለት ግን ከቢድ ኣብዙ ናተይ ዕድመ ዝነበረ ህዝቢ ማርያምን ኣነ ህዝቢ ህፃኔ ማለት እዩ በቃ ካብ ፋዘር ተዘይወለደት እንደይ ታሪክ እውን ትፈልጥ ኢኺ በቃ ማዘሬ ካብ ፋዘሬ ክትወልደለይ ስለዝደሊ በቃ ዘይሓስቦ ጉዳጉድ ኣይነበረን ማለት እዩ ብጣዕሚ እየ ዝደሊ ነይራ ናይ ሕዚ እኒኦ ወለዶ ግን ፈጣልዩ ንቑሕ እውን እዩ እርስዋይ ሕዚ ብጣዕሚ እየ ትርዳእኒ እሺ ንካልእ ሕተማዕትዶ ድምፂ ግን ውስኻ ብል ደሞ ዓንቲ ማይክ የለይ እንት ነገር የልሙክልዩ ድምፂ
نيوا قلنا تكس وسخة بناتي فلوت إيه بقى خمزي عن كارت سديدة دي تايزي بقى إيش خلي حطها يلي تحسب قل قارينا هنا دا وين عزي حزل بيبي بتفلت ياسر موبايل خام تسرق كستاني كم يقول كم بتفلت أسا مالتي ولا أنا نوع بقى بتعمل تقروي ياسر بقى خندنا ولا تقولي شيء أنا موبايل كان سرق كستاني تري لا أنا سوي أنا خسرك خلص كفيديو ما أمنكون عيني ناري عيني ونسي ما أمنكون حزانس نسخة دخول أنا قلت يعني خسرك خماري الناس يني أبا كفيديو خلي أنا كان فولت أسوي دا أخسر الكوي نورمال كوي خندي ناج فولت أسوي بعرف أنا لا تاخذ الميركي هاي تتسر كم جيرك خمسر أي ما أمنكون عيني نار أخو كسبة برانك يخو النير برانك يخو النير ندعي موبايلي مع عيني ما أسأله كيف حسي حدا عبي سؤال مالتي وتسوسا جزء كم فكر كستهني أنا كم فكر هو وعبي بقى صعدة صغزة أجزعس كم فكر كيس تاي ملكي تاي ملكي نورمال تفقره كلكم نفقري لا نفقر نسأك نخوخم كإلا كل خو مخنا نقرأ كده ميرشي حزبكو بعد ما خوايزن أسو هذي زفوتهم زفقروا مقاطعمتات كدي خالي بس زرزرس أي سأيسي كم فكر كيسي فكر ديخا كم فكر كيس تاي ملكي أفكري يترف بقى أنا تصير كوسك نيري أفكري يترف ديالتي فلا كسيت هذه ميرشي نفقر لا خلك نفسكم تطرطر كذا عيدا يدي ويكعس وخنا نقر كوينه يدخت نركس قوم أي مولكي بقى أفكري يلكس من نفسه تأمن يعني رك مالتي وا كلا كستايديو ولا هتأن قلعكو تحسسوا بحر إزم تشوكا قلت عبد ما خلا خازن أسو خويني بركة عبيت خوينو من يوقع عزر جوم بزح نجاروا كتفكر استخديها أنا فد الساعة عمل بقى ساعة يوم بقى يخلو كفقرو مسي خالي نورمالي بقى كفقرو مي خالية قلنا حدار خجورم حسابي هو عبيد دي نيرم به أفكرك كل حدار يزرز نو ناو حدا هزوتي تكون كيزي لك له فقر بقى كن خو خنا بقى أما بفقر عصر ناو القسيقن ناو حدار يزيد اليسو نسخة قد من خالي فقر تتقاطع كذا تقد شكل كوي حدار كوي واي نو هز بتعم نفقر كوالاسي وبتعم نفقر كيز خنا سب نفقر حتى كي خالي ميروا سخون تفقر يا أخي هز بقى بعد ما سخاوي الناس اللي لك له ولا مثالي بقى بعد ما خاوي زنقسني بشي يمنا زنقست خويني وكان بيحماكو توسنت خويني من مالت خويني شدشت عمت ندنو شدشت شوعت عمت هذه أنا زعويو قلعيو فزيكالو قد حانيو أتحسسو ود بلطيو بركت إذا خجاردك اللي جاردك قال يحطون ديو قل كم أنا بعد ما زنقسني فوتي حق زروا قل كتف قراش تخليها نفقروا ولا سوس أنا ونفقركوا نسوا نفقرنا حتى تنسي بقى نتعزل خو أيخونيش كله سفعليه نفقر كادم كأنا حدر بقى زي يخون إنه نجاراتني أو مالتي الناس يفكريو تفكيرس من مالتي واو يخون يدو ود السوسات تجراوايسي ما نم تشاينا وتتفكر قاس نورمال يخون يري عاوي نورمال يوا كل نجرا تشاينا فريق فيهم ده عبي إشتاي سيف اللي تساتو قل أنا إحنا قل بقى عبيت تخوينا مس لا عبي ما بقى نورمالي تفكركم زخنا نجرو ماري خنية خفكروا زخنا نورمالي قل كوسي حسوا كتب لي خلص كم فازر كخت خورا خت فوتي خت قلبي عبي سيا سعيد خوينا سي نفقرس أي مسألة تلالي تزيكوني برقد أي مسألة خان ولا نقل أكاد أمي خاص تفكروا مس تقلي خا تفكروا له زيس من أسيت تخوني بقى لك مش كم فكر كستر على بقى خص من أسيت تقولي السعري متهيو خمس كونوا بتشا تفكري خا مفكرش نعيس إلا عليه خوني
ودي خدو ودقيقة خيدو ودي خيد استخاخلية بقى أحلكي كيف اللي تحسبت هذيك وحدتني بقى أحلكي مريم تحسبت كي لما أنت قد أو يسوي قد لي أخوكي هاي مالك بيبي باي ذا واي لما أنت زنا فيديونا أنا زي مسير بحطه فات إتأتنني سامحة زي بتري حنت حطه بتعمل خويلاتني بونت هايتو ويوتيوب دو أفكاري خي ندعي وي بتاخذ فيديوان قال سوكو قليل خوني خالي سؤال مسمانم سؤال كاس مسمانم دي ودادريو قال زولم يهلو ግን ከመአንስ እንዴ አሁን ኮይነ ሓሶን ሃለኹስ ከምኡ እዩ ባይዘይ ነው ማዕንተ ዝነበረና ቪድዮ ነዚ መስል ከመይ ርኢኹምዎ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉና ዞማሓተይ ሰሰናይ ንዓኹም ባይ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ